السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا je suis un ancien commandant du DRS retraité en 2011, juillet, 1er juillet 2011. أنا درت هذه la vidéo spécialement على خاطر أنيس رحماني. C'est pour la première fois راني نهضر malgré que j'ai été sollicité à maintes reprises par des gens patriotes, des associations, des journalistes. J'avais hésité, mais cette fois-ci شفت واحد صوالح ما يعجبوش، ماشي ملاح. Alors c'est pour ça j'ai décidé d'intervenir. Bon, mon intervention est axée essentiellement sur le cas هذا مقدم محمد أنيس رحماني، le PDG du groupe النهار. Bon, on remarque ces derniers jours l'emprisonnement تاع des journalistes, des acteurs, un joueur de football, على خاطر Amir DZ. Et tout ça a été manipulé par هذا ولا suite à la déposition تاع هذا أنيس رحماني. وأنا علاه intervenit parce que أنيس رحماني j'ai من 2008 عندي معاه un truc en justice. هذا أنيس رحماني en 2008 كتب في la une pendant une semaine، هو يكتب الكذب en complicité مع جماعة تاع le service judiciaire تاع عنتر، تاع حيدرة، تاع لي تابع لك DRS، complicité معاهم، complicité مع la DGSN، complicité مع بزاف الناس. L'essentiel عندي هادو les trucs كاع راهم عندي، وراني درت كتبت وكل شيء ودرت شكوى العدالة وما زلت راني مع العدالة، راني toujours je sollicite، نروح عند les avocats وعندي une requête دارها للعدالة، mais en vain. على بالي la justice تاعنا تعرفوها بلا ما نقول لكم شي la justice تاعنا. بصح انا je militerai pour mon innocence حتى اللي يا ربي حتى نموت. من قلت bon راني قاعد في الجزائر، c'est vrai قالوا لي la procédure تاعك تخرجها للخارج، بصح راني قاعد هنا، نقعد هنا في الجزائر هنا و je milite هنا، وهنا la procédure تروح عندي. علاه؟ Par respect صحابي اللي ماتوا. C'est pour ça من كاين un serment تاع صحابي ما ندير. Voilà, malgré كاين صحاب برومو تاعي يسمعوا فيا وكاع كاع هربتو، كاع هربتو parce que شفتوها طيبة. نولي لل problème تاع انيس رحماني. هذا انيس رحماني كذاب، c'est un journaliste subversif. Premièrement, le cas تاعي كذبوا واحد الكذبة. Bon, après les attentats du 11 décembre 2007, 11 décembre 2007 تاع le conseil constitutionnel au siège de l'ONU في حيدرة، صرات une pression على les services de sécurité de l'étranger, c'est-à-dire l'aboutissement تاع l'enquête. علاه هذو les actes اللي صراو هما شي يديروا la DGSN, des gens de la DGSN, des gens du DRS خلقوا une liste تاع soi-disant des candidats aux actes kamikazes. علاه؟ باش يكاموفلو واش صرا، زعما بلي يديروا منو، داروا des identifications و l'exploitation خرجت لهم بلي كاين 20 candidats غادي يديروا des actes kamikazes في Alger, alors que tout ça c'est faux. شكون اللي قبض l'exclusivité في هذه l'affaire؟ قبضها انيس رحماني، انيس رحماني dans le cadre médiatique, c'est-à-dire il a surmédiatisé l'affaire. شا داروا؟ خرجوا مرا طفله بلي هذه elle figure في la liste هذيك. انا في ذاك الوقت كنت في المغرب، جيت congé، جيت de mon propre gré en congé، كنت عيان، جيت directement la direction تاعي، صبت هذا الفوضى. الفوضى هذه تاع كاميكاز وهم يحوسوا. L'avis de recherche اللي داروه عليها بزاف، داروا عليها بزاف اكثر من اللي داروا على دروكدال هذا اللي راه دروك. C'est-à-dire tout le monde s'intéresse لهذا. جيت انايا comme يا ودي راكم غالطين، vous êtes en train d'induire le commandement en erreur. C'est vrai, ils étaient en train d'induire le commandement en erreur. عيط البنت هذه رواحي، هاي هذه دي لكم كاميكاز. Bon مسكينة اش داروا لها؟ نحاولها dossier ها من الجامعة كاع، للآن غارقة ما تقدرش تقرا، ما صابش dossier ها كاع في الجامعة parce qu'elle était étudiante en langues vivantes à Blida. Ils l'ont emprisonné, ils l'ont. Même انا j'étais emprisonné. Bon انا ندخلش في نهضر على هذا انيس رحماني. هذا انيس رحماني في ال journal تاع شي يدير pour camoufler كاع كيسموه، parce que كي جيت انايا ومديتها ça y est فاسيت لهم كلش، donc ils doivent inventer des choses, ils les ont inventées بهذا انيس رحماني. شا داروا؟ انايا bon commandant خير الدين، توقيف ال commandant خير الدين. ال commandant خير الدين دار طرطق bijouterie، casse تاع bijouterie. انا وليت voyou، وليت حضره واحده اخرى مش عارف وين في عين نعجة. والعداله ça y est دروك تسقمت parce que حكمت على un commandant خير الدين، حكمت عليه وكلشي. مالا انا انيس رحماني شنقول لك؟ انا j'étais pas arrêté، j'étais pas arrêté. انا كي شفت العود جيت congé، شفت العود جيت لل commandement عطيتهم تاعهم وقلت لهم باللي راكم vous êtes en train de vous induire en erreur ولا راكم تكذبون. المهم j'ai tenu le fardeau. انا انت كذبت وكذبت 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 pendant une semaine وانت تكذب في ال journal تاعك عليا، كذبت بزاف. انا دروك j'ai درت une procédure de révision de mon affaire, c'est-à-dire conformément au code de la procédure pénale. وعندي كاع les preuves عليك وانت واللي صنعوك واللي درتو هذه la conspiration، عندي كاع ليكم des preuves. جبت الحمد لله pendant من 2010 للان وانا نجبد وجبت كاع صوالح، عندي كلشي، راني دايرين requête. انا qu'est-ce que je vous demande سي انيس رحماني؟ لا انت راجل اروح مع شوف نفاصو كلش كاع كلشي نفاصو، نقعدو غير مع le cas تاعي، الاخرين طيحولك سبوك مش عارف دارولك، الله يسهل. Alors que ما عندكش الحق كاع déposer فيهم plainte، كون ما جيت couvert كاع ما تهدرش. روح معايا العدالة وقف معايا على les trucs diffamatoires اللي درتهم، واش درتو؟ هذا مكان. نزيد باش نبين لك، نبين للرأي العام كاع بلي انت كذاب، انت subversif، انت t'es un journaliste subversif. كاين des terroristes، كاين des cas اللي ils ont été arrêtés au cours d'accrochage, c'est-à-dire blessés. Au cours d'accrochage, la preuve, ils sont blessés à ce jour. Ils ont été arrêtés après un suivi تاع صحيح وصرا واحد ال trafic ومن بعد ils ont été arrêtés. Accrochage. Pour travestir la procédure تاعهم، انت وناس من عنتر كذبتوا على الرأي العام وعلى الدولة وكل شيء ورديتوهم des repentis. وتايا في ال journal تاعك كتبت باللي هذا repenti، وروحت حتى كي شفت ال fauteuil في la photo مصورة في ال fauteuil احمر مصورة مليح، دخت نعرف ذاك ال fauteuil، رحت وصورتوه فما ودرتو في la une. Voilà هذا c'est un repenti، واليوم العيد صغير والدولة راهي دير في الخير وراح لدارهم وشوفوا يا ناس. علاه تكذب؟ بغيت تخدم المصالحة. هذا المصالحة هذه دي الغنية هذه دي l'histoire هذه تاع المصالحة هذه دروك نقولها لكم كاع. هذا المصالحة هذه ما تساعد لا اللي راه في الجبل، لا اللي كان في الجبل. ما تساعد لا les familles de disparus، ما تساعد لا les victimes de terrorisme، ما تساعد لا الجدرمي لا البوليسي لا تا واحد، لا العسكري، ما تساعد. هذا المصالحة، هذا ال politique، la politique تاع المصالحة هذه تساعد mafia politico-judiciaire اللي جابت بوتفليقة ودار عليهم، تساعدهم. هو فاني جن راه قابلهم chantage بيها. ما تساعد حتى واحد المصالحة. الجزائر تريقلات en 97، الخدمة l'opérationnel، c'est-à-dire sécuritaire، il faut le dissocier du politique. الجزائر normalement فرات مع الارهاب في 97، 2000 جيتو نتوما مسخين، جيتو حرتو كلشي، حرتو كلشي، كلشي حرتوه، عاودتو رديتو الجزائر كاع. زيد نزيدك حاجة واحدة أخرى، انت أنيس رحماني وفضيلي تاع الشروق راكم تجيبو des anciens émirs، الناس ما تعرفهمش، تبريزونتوهم في البلاطو تاعكم امام ومختص في الشؤون الامنيه. انا نعرفهم واحد بواحد وقاعد يطرا فيكم. ولينا البلاصه وين انت يجي واحد كانت عنده la mise à prix 400 millions parce qu'il a cautionné les massacres collectifs، تجي نتايا تجيبه البلاطو تاعك ويهدر qualité d'imam et spécialisé dans les affaires sécuritaires. Je cite pas، هادو اللي نبدهم في العدالة والشعب كاع يشوف فيها. Tu es un trafiquant يا سي أنيس رحمن، لازم لك العدالة، tu dois être jugé parce que علاه فضحت، حقرت ناس، دروك حقرت ناس، c'est-à-dire concrètement توليت نتايا تقبض التليفون وتبيجي un cadre تاع service. انا مانيش هذاك الكادر، انا انت ما نقيمكش كاع. Si j'étais à sa place ما نقيمكش كاع. journaliste هذاك دير نخطف له جده ونديه، ما تسمع به لا انت لا بوتفليقه تاعك، ونخدم خدمتي. Donc دروك انا شنو نقول لكم حاجه، عندي un dossier في العداله contre des conspirateurs، راني سيتيت شويه، و spécialement انيس رحماني. انا يسموني virtuellement في الانترنت، فيسبوك يعيطولي شهاب خير الدين، ادخل la page تاعي، و réellement يسموني ريغي مصطفى. Je suis né à Mascara où j'ai tapé 25 ans de lutte contre الناس اللي كيما انت. السلام عليكم.